وإيمان وإصلاح إلى يوم الدين. أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصباح الخير للجميع في هذا اليوم الذي نحتفل فيه بأفضل قيمة إنسانية، وهي العمل والاجتهاد. إذ أن العمل هو الطريقة الوحيدة للكسب المشروع، وكل كسب بدون عمل هو مدان في كل الأديان وفي كل المنظومات الأخلاقية. الكسب المشروع لا يكون إلا بالعمل، طبعا مع استثناء بعض أشكال الكسب الأخرى، مثل أن يرث الإنسان شيء من الثروة عن عائلته، ولكن تبقى الطريقة الوحيدة للكسب هي العمل. والسرقة والربا والتحيز والسطو كلها مدانة في كل الأديان وفي كل المنظومات الفلسفية والأخلاقية، وينجر عنها عقاب. للأسف أن في مجتمعاتنا العربية الإسلامية تدهورت هذه القيمة، قيمة العمل. ولا بد إذا أردنا أن نتموقع من جديد على الساحة الدولية والعالمية، وأنا أتحدث كتونسي ولكن مستشعر انتمائي العربي والإسلامي وللعالم الثالث، نحن الذين لدينا ثروات كثيرة طبيعية لم نستطع أن نسميها، لأن قيمة العمل تدهور، وأصبحنا نسعى إلى الكسب السهل بطرق هامشية، حتى أن أصبحنا أن تحصل تحولات ثقافية، نخشى أن تحصل تحولات ثقافية لا قدر الله تدين العمل، تصبح تدين العمل وتثمن ما غيره من طرق الكسب. ولذلك هذا اليوم يوم عظيم جدا نشترك فيه مع الإنسانية في الاحتفال بهذه القيمة بكل أبعادها، سواء كان ترسيخها كقيمة أخلاقية وقيمة اجتماعية، أو كذلك جوانبها الحقوقية، حقوق العمال والعلاقة الشغلية السليمة بين الأعراف والعمال وحياة المؤسسة وديمومتها إلى غير ذلك. فإن شاء الله نبارك لكل العاملين بكل الطرق وبكل الوسائل في هذا العيد، ونتمنى لهم موفور الصحة والعافية والسعادة والانتعاش. أشكر الإخوة في المكتب الجهوي لتونس، وأشكر مكتب التنمية ومكتب الإطارات على أن اختاروا هذه الزاوية الذكية للاحتفال بعيد الشغل، من خلال التنبيه إلى إحدى أهم التوجهات الاقتصادية العصرية والتحديثية التي تسعى إلى تحقيق سعادة الإنسان بكل أبعادها. الإنسان لا يسعد فقط بالإنتاج الوافر، ولكن يسعد أيضا عندما تكون البيئة محفوظة، وعندما يكون مطمئن على حظ الأجيال القادمة من التنمية ومن الإمكانات الطبيعية والموارد الطبيعية. هذه الزاوية زاوية ذكية وطريقة الاحتفال بعيد الشغل أشكرهم عليها، وأتمنى لهم الاستمرار في هذا الابتكار. وحركة النهضة مقبلة على الكثير من هذه الأعمال التي فيها ابتكار وفيها توجهات مستقبلية، لأن البلاد وهي ذات ثروات محدودة لا يمكن أن تنمو وأن تحقق الرفاه للجميع إلا بمثل هذه التوجهات كما قلت الابتكارية التجديدية. وإن كانت حركة النهضة تحتوي على إمكانات بشرية كبيرة والحمد لله، فإنها كانت قبل الثورة مشغولة بمهمة واحدة، مهمة مقاومة الاستبداد، لأننا نعتقد جازما أنه حيثما حل الاستبداد حل الخراب بكل أشكال، الخراب الأخلاقي والخراب الاجتماعي والخراب الاقتصادي، لأن الاستبداد ينشأ عنه الفساد، والفساد ينشأ عنه الدمار الأخلاقي والهشاشة الاجتماعية وتدهور الأداء الاقتصادي، وهذا قد عشناه في بلادنا. وبالتالي هذه سلسلة الشر: الاستبداد، الفساد، الهشاشة الاجتماعية. هنالك سلسلة أخرى، سلسلة الخير، هي الحرية، تنشأ عنها الحوكمة الرشيدة وتنشيط المجتمع، وينشأ عنها الرخاء.
حركة النهضة كانت منشغلة بمقاومة الاستبداد، لأنها تعتقد أنه يسد كل منابع الخير ومنابع القوة في المجتمع. كيف يكون المجتمع قوي؟ يكون المجتمع قوي عندما تكون المنظومة القيمية حرة في فعلها في ذلك المجتمع. يكون المجتمع قوي عندما تشتغل كل الآليات المجتمعية باتجاه الإصلاح وباتجاه التطوير وباتجاه التقدم. آلية الإعلام، آلية الجامعة التونسية، آلية المثقفين، الآلية الدينية، الآلية النقابية إلى غير ذلك. عندما تشتغل هذه الآليات بكل حرية تقدم المجتمع، وتكون هذه الآليات تستند إلى منظومة قيمية تملأ ذلك المجتمع حماس واستعداد للتقدم. لأن أي أمة لا تحمل مشروع، لا تحمل قوة الدعوة إلى الأمام، تنتهي إلى الركود. الاستبداد جمد الآليات المجتمعية ومس منظومة القيم في المجتمع حتى أصبحنا إلى ما أصبحنا عليه. حركة النهضة كانت منشغلة بهذه المهمة، ومن أجل هذه المهمة مقاومة الاستبداد كانت تربي الرجال والنساء على المبادئ وعلى الصمود وعلى النضال وعلى رفض الظلم وعلى المطالبة بالحرية والمطالبة بحقوق العمال، ولم تجد الوقت ولا الإطار الكافي لأن تركز على هذه الخيارات التفصيلية. والآن جاء الوقت بعد الثورة أن حركة النهضة توظف كل طاقاتها لتبتدع ولتخطط لبلادنا نهجا جديدا في التنمية الاقتصادية والتنمية الاجتماعية والثقافية والفكرية والرياضية. وإن شاء الله شباب الحركة وشاباتها هم من سيكونون أداة هذا التطوير وهذه التوجهات بإذن الله. ولذلك مبادرة المكتب الجيوي في تونس أهميتها ليست فقط في هذه الزاوية التي سميتها زاوية طريفة وذكية، بل كذلك لأنها تصدرت أو بشرت بالدور وطبيعة النشاط الجديد لحركة النهضة في المستقبل. في الحقيقة أول مرة أتحدث عن الاقتصاد الأخضر، وأتشرف بأن أتحدث عليه، ولست من أهل الاقتصاد، لكني مقتنع جدا بجدواه. لأن اليوم مش ممكن تستمر العملية الاقتصادية الإنتاجية دون أن تراعي البيئة، دون أن تراعي سلامة المحيط، دون أن تراعي المحافظة على الموارد، دون أن تدخر لأجيال المستقبل شيء، خلي عندهم فرصة كاملة لأن كذلك يستجيبوا هم لاحتياجاتهم. البعض يرى في الاقتصاد الأخضر أنه مجرد رفاه فكري، وأنه ربما مجرد تفكير أرستقراطي، والمهم اليوم أن نجد للناس ما يأكلون وما يركبون وما يلبسون. وفي الحقيقة إن هذا خطأ، لأن حسب الدراسات وحسب المختصين وحسب ما رأيت فإن الاقتصاد الأخضر هو يجمع بين هذه الأبعاد مع بعضها البعض، أن يلبي حاجة الناس وفي نفس الوقت يحافظ على البيئة وله طاقة تشغيلية معناها كبيرة، ويراعي حق الأجيال القادمة في التنمية المستدامة. ولذلك ليس مجرد طرف، بل هو خيار حقيقي وخيار يفتح آفاق لبلادنا، خاصة أن البلاد اليوم سيفرض عليها أحبت أم أبت، ولكن هي أحبت والحمد لله أن تراجع خياراتها الاقتصادية مراجعة جذرية. لأن خياراتنا الاقتصادية اليوم تبين أن فيها إخلالات هيكلية لا يمكن أن نستمر فيها، بل كان لابد من مراجعتها منذ حوالي ربع قرن. لكن النظام الذي كان موجود باعتبار هشاشة مرجعيته شرعيته السياسية أو شرعيته الشعبية لم يقدم على خيارات جذرية كان يمكن أن تصلح الوضع، وكان يمكن أن لا نصل إلى ما وصلنا إليه. اليوم نحن نسمى بلد فلاح، نسمى بلد فلاح، ولكن كم مساهمة الفلاحة في الناتج الداخلي الخاص بتاعنا؟ نسبة تتراوح من 10 إلى 12%، بالإمكان رفعها إلى نسبة 30 و 35%، وإذا ارتفعت إلى نسبة 30 و 35% انظروا كم ستشغل، انظروا كم ستخفف الضغط على المدن الكبرى، لأنه تصبح السكان ينجذبون باتجاه
المناطق الفلاحية المفعلة جديدا، انظروا كيف تحقق لنا من أمن غذائي، انظروا كم تحقق من استقلالية للقرار الوطني، انظروا كم تخفف عن الميزان التجاري. لأن اليوم نستورد حبوب وأعلاف وزيوت فقط، هذه الثلاثة مواد فقط ندفع من أجلها تعويض للفلاح الأجنبي ما يقارب 1400 مليار من مليمتر. والبنك المركزي في بيانه الأخير عندما تحدث عن ازدياد العجز التجاري اعتبر أنه زوج مجالات رئيسية هي المتسببة في هذا العجز، منها الأغذية.